السلام عليك يا صار الله والنصار والبتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي هلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله لقد أزمت الرزية وجلت وأزمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام. وجلت وأزمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت. ولعن الله أمة دفعتكم المقامكم وأزالتكم المراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمة قتلتكم. ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. مررت إلى الله وإليكم منهم وبالأشياء وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله يا إني سلم لمن صالحكم وهرب لمن هاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان. ولعن الله بني أمية قاتبا. ولعن الله ابن مرجان. ولعن الله عمر بن سعد. ولعن الله الشورى. ولعن الله أمة أسرجت فألجمت وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي بأبي أنت وأمي. لقد عظم مصابي بك فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك لأن يرزقني طلب صارك مع إمام المنصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة
برات وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم إني سلم لمن صالحكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن وعدو لمن عاداكم فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبتني عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب صاري مع إمام الهدى ظاهر ناطق بالحق منكم أسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيته بالإسلام وفي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد اللهم اجعل محياي محيا وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد اللهم إنا هذا يوم تبركت به بنو أمية ومراكلة الأكباد الليل وابن الليل على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ليزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين وهذا يوم فرد به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه اللهم فضاعف عليهم اللعنة منك والعذاب الأليم اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد
با هم. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفناک علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین وتمرن. اللهم خص انت اول ظالم بالله مني وابدأ به اولا ثم لعن الثاني والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. سرها رو به سجده بگذارید، همه رو یاد کنید اونایی که التماس دعا گفتن. خیلی ها الان رو تخت بیمارستان ها هستن، خیلی ها نمیتونن تو این مجالس شرکت کنن. زمزمه کنید حوائج همه رو، از همه مهمتر ظهور آقا امام زمان. اللهم لك الحمد حمد الشاکرین لك على مصابر الحمد لله على عظیم رضیتی. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله.